السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هنقول مع بعض أعلى 10 لاعبين رواتب في العالم. هناخدهم من الترتيب من رقم 10 لرقم 1. بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. وخلونا نبدأ. رقم 10 معانا هو اللاعب هاري كين. هاري كين طبعا كان في توتنهام وقعد معاهم كتير لكن ما خدش ولا بطولة، فبالتالي انتقل لبايرن ميونخ. هاري كين طبعا قعد مع توتنهام كتير جدا، وده كان يعتبر النادي المحبب بالنسبة له أو نادي الطفولة لأن هو نشأ فيه. طبعا كان خد لقب جائزة أو هداف توتنهام التاريخي، لكن ما حصلش زي ما قلت على لقب معاهم، فبالتالي خرج من النادي وراح بايرن ميونخ يطارد أحلامه في إن هو يحقق بطولة مع النادي بتاعه. لكن الاحتمالات بتاعته اتحسنت بشكل كبير، وخصوصا إن بايرن ميونخ في ألمانيا مش زي توتنهام في انجلترا. بايرن ميونخ في المانيا يعتبر هو واحد من افضل اثنين انديه في المانيا، لكن توتنهام واحد من افضل خمس او ست انديه موجوده في انجلترا. فالاحتمالات يعني بتقول ان هاري كين مع بايرن ميونخ هيكون افضل وممكن يحقق بطولات اكتر من مع توتنهام. هاري كين بياخد مرتب من الملعب عباره عن 26 مليون دولار، وخارج الملعب 10 مليون دولار، فالاجمالي 36 مليون دولار. طبعا في فرق بين داخل الملعب وخارج الملعب، لان داخل الملعب يعني هم بيشتروا لاعب والرسوم بتاع الانتقال للاعب للنادي ده، لكن خارج الملعب مثلا حاجات تسويقية، تيشيرتات، بيبيعوا حاجات، فبتبقى حاجات من ضمن الصفقة بتزود سعر الصفقة، لكن ما بتبقاش حاجات خاصة بالملعب نفسه. فانا حبيت ان اقول داخل الملعب وخارج الملعب والاجمالي كام بتاع كل صفقه لاعب. نروح بعد كده للرقم 9 وهو اللاعب كيفن دي بروين من مانشستر سيتي. طبعا كيفن دي بروين واحد من افضل لاعبي خط الوسط حاليا في العالم، وجدد عقد بتاعه في صيف عام 2021 مع مانشستر سيتي لحد 2025، فكده كده مجدد التعاقد مع النادي. وطبعا دفعوا له راتب اللي هو عايزه، لان بصراحه يعني لاعب زي ما قلت من افضل لاعبي خط الوسط حاليا. كيفن دي بروين مستمر مع مانشستر سيتي، وبالنسبه للارقام بتاعته داخل الملعب بياخد 35 مليون دولار، خارج الملعب 4 مليون دولار، والاجمالي 39 مليون دولار. فالارقام دي كانت كفيله ان تخليه رقم 9 في اعلى رواتب اللاعبين في العالم. بعد كده نروح لرقم 8 وهو اللاعب ساديو ماني من النصر السعودي. طبعا ساديو ماني بدأ في ساوثهامبتون في الدوري الإنجليزي، كان نادي صغير، وبعد كده انتقل لليفربول وخد معهم جميع الألقاب اللي نفسه فيها، وبعد كده راح للنصر السعودي علشان يزامل كريستيانو رونالدو في الهجوم ويعملوا ثنائي هجومي ممتاز. ساديو ماني لغايه دلوقتي جماهير ليفربول بتحبه ومتعلقه بيه، لان هو كان سبب من ضمن الاسباب اللي خلت الفريق يفوز بدوري الابطال وبطولات كتير، طبعا بجانب محمد صلاح وفيرمينيو. فاكيد هيشيلوا له معزه خاصه عند جماهير ليفربول. بالنسبه لي ارقام ساديو ماني داخل الملعب 48 مليون دولار، خارج الملعب 4 مليون دولار، والاجمالي 52 مليون دولار. ونروح بعد كده للمركز السابع وهو اللاعب المصري محمد صلاح في نادي ليفربول. طبعا محمد صلاح مستمر مع ليفربول بقاله عدة مواسم، وكانوا بيقولوا إن هيسيب ليفربول ويروح السعودية في الموسم ده، لكن كان مجرد كلام وإشاعات، وصلاح ما وافقش على العرض. فطبعا وافق على عرض ليفربول لمدة سنة واحدة. فيعني زي ما بيقولوا بيجس النبض، يعني بيشوف ايه اللي هيحصل في الفريق في السنة دي. لو الفريق اتحسن ممكن هيكمل معاهم، لو جاله عرض احسن وهو زهق من ليفربول فاكيد هيمشي ويسيب الفريق. طبعا كان لسه السعودية اول سنة ليها ان هي تعمل تستورد لاعبين اجانب كتير من بره، فكان لسه تجربة السعودية في اول سنة ليها، فناس كانت متخوفة ان التجربة دي ما تنجحش. فممكن كان صلاح حط الفكرة دي في دماغه ومرضيش إن هو يوافق في أول سنة من التجربة دي، فيمكن عشان كده فضل مع ليفربول.
لكن صلاح طبعا واحد من أفضل المهاجمين في تاريخ الدوري الإنجليزي، وحصل على هداف الدوري الإنجليزي كذا مرة. فلاعب ممتاز أكيد، ويستحق إنه يكون موجود معانا في أعلى رواتب اللاعبين في العالم. وهو موجود في المرتبة السابعة لأن أرقامه بتقول داخل الملعب بيحصل على 35 مليون دولار، خارج الملعب 18 مليون دولار، والإجمالي 53 مليون دولار. نروح بعد كده لرقم 6، وهو اللاعب إيرلينج هالاند في مانشستر سيتي. طبعا مانشستر سيتي يعني حقق يعني صفقة كبيرة جدا وضخمة إن هو وقع مع هالاند. وهو مش أول واحد من عيلة هالاند يلعب في السيتي، لأن والده كان بيلعب قبل كده في مانشستر سيتي زمان. فيعتبر ده هالاند الصغير من العيلة في الفريق. طبعا هالاند يعني موهبة كبيرة جدا، وكفاية الأرقام اللي عملها في أول الموسم اللي لعبه في مانشستر سيتي. يعني مثلا لعب 19 مباراة، في أول 19 مباراة ليه في الدوري الإنجليزي جاب 25 جول، وده يعتبر رقم قياسي بالنسبة له. وهو لاعب يعتبر اللاعب القادم للكرة في العالم، يعني ده اللي يمسك الخط مكان كريستيانو وميسي. فطبعا مستقبله لسه كبير قدامه. لكن بالنسبة لأرقامه، داخل الملعب 46 مليون دولار، خارج الملعب 12 مليون دولار، والإجمالي 58 مليون دولار. ونروح بعد كده للتوب 5، ورقم 5 معانا هو اللاعب كريم بنزيما في نادي الاتحاد السعودي. طبعا كانت على غرار انتقال كريستيانو رونالدو للسعودية. هما كانوا الاثنين طبعا متزاملين في ريال مدريد قبل كده، فرونالدو راح السعودية وبنزيما حصله بعدها بفترة، لكن ما لعبوش في نفس الفرق في السعودية. فبنزيما راح الاتحاد السعودي، والاتحاد كان ساعتها واخد الدوري السعودي، وكان بيأمل ان هو يحصل على لاعب يخليه ثابت في مكانه ويحقق له انتصارات اكبر من السابقة يعني. فبنزيما طبعا موهبة كبيرة ومهاجم محترم جدا، واخد قبلها السنة اللي فاتت كان واخد أفضل لاعب. قبل ما يتعاقدوا معاه كان واخد أفضل لاعب في العالم. فبنزيما معروف إن هو ممتاز في اقتناص الأهداف. طبعا بنزيما إضافة للاتحاد السعودي، وطبعا من ضمن الأسماء اللي أثبتت نجاح التجربة السعودية. كريم بنزيما بالنسبة لأرقامه في الملعب واخد 100 مليون دولار، خارج الملعب 6 مليون دولار، فالإجمالي 106 مليون دولار. ونروح بعد كده للمركز الرابع، وهو اللاعب كيليان امبابي من باريس سان جيرمان. طبعا امبابي كان بيعتبر فريق سان جيرمان أصلا واحد من أكثر الأندية إن ما كانش أعلاهم في الإنفاق على اللعيبة، لحد ما جه أندية الشرق الأوسط وغطت على باريس سان جيرمان. امبابي طول عمره بيقول إن هو نفسه يلعب في ريال مدريد، لكن لما جات له الفرصة رفض العرض واستمر مع باريس. يمكن علشان بعض التحكمات اللي يقدر يعملها في الفريق مع باريس من ضمن العقد يعني، مع طبعا الفلوس الكتير اللي خدها من باريس سان جيرمان. لكن اكيد كده كده خلاص، يعني في خلال الصيف الجاي او اللي بعده بالكتير هنشوف مبابي بيلعب في ريال مدريد في يوم من الايام، لان هو اصلا ده يعني حلمه الاساسي. لكن حاليا هو مع باريس سان جيرمان ولاعب يعني ممتاز جدا. برضه زي ما قلت على هالاند انه هيكمل خط كريستيانو وميسي. المنافس بتاع هالاند اكيد هيكون مبابي، لاعب صغير في السن ومستوى يعني ممتاز بصراحة. فيستحق ان باريس تدفع فيه المبلغ اللي هقوله دلوقتي. فبالنسبة لأرقام امبابي، داخل الملعب 90 مليون دولار، خارج الملعب 20 مليون دولار، والإجمالي 110 مليون دولار، وده يخليه في المركز الرابع. نروح بعد كده للتوب 3. ورقم 3 معانا هو اللاعب البرازيلي نيمار، طبعا في فريق الهلال السعودي. الهلال طبعا اشترى نيمار، واحد من أفضل اللعيبة في العالم. ونيمار على مدار السنوات السابقة ما كانش بيقدم المستوى اللي كان بيقدمه قبل كده، لكن سيبقى نيمار اسم كبير جدا في تاريخ كرة القدم. طبعا كانت صفقة كبيرة جدا بالنسبة لنيمار ان هو يرفضها، فأكيد وافق ينتقل من باريس سان جيرمان للهلال مقابل العرض المادي أو المالي الضخم جدا
زائد طبعا الامتيازات خارج الفلوس، زي مثلا قصر بتاعه، طيارة خاصة، أسطول من السيارات. فأكيد كان هيوافق على العرض ده. بالنسبة لأرقام نيمار داخل الملعب 80 مليون دولار، خارج الملعب 32 مليون دولار، والإجمالي 112 مليون دولار. فيستحق إنه يكون في المرتبة الثالثة. نروح بعد كده للمركز الثاني، وتاني أعلى راتب في اللاعبين في العالم، وهو اللاعب الأرجنتيني ليونيل ميسي من فريق إنتر ميامي الأمريكي. طبعا ميسي واحد من أعظم إن لم يكن أعظم لاعب في تاريخ كرة القدم. وجاله طبعا إن هو كان في باريس سان جيرمان، وجاله عرض كبير جدا من السعودية، لكن رفض العرض ده بسبب العرض اللي جاله من الدوري الأمريكي من فريق انتر ميامي. طبعا كان عرض مغري جدا، مش بس الفلوس اللي فيه، لكن كان في حاجات خارج الفلوس كانت مغرية جدا، زي مثلا عقارات، زي مثلا أسهم في شركات، حاجات كتير جدا خلت العرض مغري. وهو يعتبر ميسي دلوقتي أعلى راتب في الدوري الأمريكي. طبعا في ناس كتير تقول ان الدوري الامريكي مش معروف وكده، لكن هو ميسي فضل ان هو يروح امريكا لان مثلا عايز هدوء في حياته، عايز يبعد عن المنافسه شويه، يبعد عن الاضواء. هو بقاله في الاضواء بقاله كذا سنه، وبعدين خلاص يعني بدأ يكبر في السن وكده، فاكيد اللاعب بيبقى محتاج شويه هدوء في حياته، وبالتالي يعني وبالذات في اواخر مسيرته، فبيبقى عايزين الاضواء تقل عليهم شويه، يلعب بمتعة كده كده. هياخد مبلغ كويس، لكن برضه يبقى عايز شوية هدوء. طبعا زي ما قلت هو الأعلى راتب في الدوري الأمريكي. ده غير كده إن أصلا رئيس إنتر ميامي هو ديفيد بيكهام، فهيقعد معاه طبعا أكيد. وبرضه ما ننساش إن ميسي موهبة كبيرة جدا، وأنا بعتبره بصراحة يعني أفضل لاعب في التاريخ. فأكيد نادي زي ده هيحتاج ميسي، وأي نادي في العالم مش هيقول لأ إن ميسي ينضم له يعني، ويدفع فيه كتير بصراحة. بالنسبة لي أرقام ميسي داخل الملعب 65 مليون دولار، خارج الملعب 70 مليون دولار، والإجمالي 135 مليون دولار. وده يخليه في المركز الثاني، ناقص مركز واحد وهو المركز الأول. وطبعا كلكم عارفين اللاعب البرتغالي كريستيانو رونالدو من فريق النصر السعودي. بعد أكتر من 20 سنة مسيرة احترافية لكريستيانو رونالدو، رونالدو عنده رقم وهو حققه أخيرا، محدش كان محققه قبل كده، وهو أول لاعب يسجل هدف في 5 كؤوس عالم مختلفة. فده عمر ما حد عملها قبل كده. اصلا الفرق بين كل كاس عالم والتاني 4 سنين، فكون ان لاعب يسجل في 5 كؤوس عالم دي يعني تثبت قد ايه ان الشخص ده يستحق الكلام اللي بيتقال عليه، ويتحط فعلا في رقم واحد في اعلى الرواتب في العالم. في صيف 2021 كان اعلى راتب في العالم برضو رونالدو لما وقع مع النادي القديم بتاعه مانشستر يونايتد، لكن كلنا عارفين ايه اللي حصل في النهاية لما انتقل مؤخرا للنصر السعودي. طبعا هو كان حقق كل اللي نفسه فيه في اوروبا، فبالتالي عايز يشوف تجربة جديدة ويلعب في مكان مختلف. وطبعا كان هو بداية التجربة السعودية لجلب اللاعبين الأجانب من أوروبا، فكان هو البداية واللي خلى لعيبة كتير من بعده إن هي تقبل بعروض السعودية، لأن شافت إن رونالدو لاعب كبير طبعا زي رونالدو، شافوا إن هو قبل بعرض زي ده، فأكيد قالوا إحنا كمان عايزين نجرب التجربة دي ونروح، وليه لأ. فكان كل ما اللعيبة بتزيد وتقبل عروض السعودية، فبالتالي نسبة القبول عند اللعيبة التانية بتبقى أعلى، لأن عندهم كذا تجربة شافوها قدامهم. رونالدو طبعا جاله عرض كبير جدا من النصر السعودي، ومخليه لحد دلوقتي هو أعلى راتب في اللاعيبة في العالم كلها. فنشوف أرقام رونالدو بياخد داخل الملعب 200 مليون دولار، خارج الملعب 60 مليون دولار، فالإجمالي 260 مليون دولار. وبالأرقام دي تخليه يستحق إن هو يكون متواجد في المركز الأول كأعلى لاعب أجر في العالم. ممكن الانتقالات الشتوية الجاية والصيفية تغير من الترتيب ده، لكن هنتابع ونشوف إيه اللي هيحصل في مستقبل كرة القدم.
وبس ده كان الترتيب لأعلى 10 لاعبين رواتب في العالم. قولوا لي عجبكم الفيديو ولا لأ في التعليقات، وكنتوا تتوقعوا القائمة دي ولا لأ. وبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهاردة. اشترك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو. كان معاكم أحمد سمير، أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. سلام.